لو انت من اسكندريه تعالى اعرفك على مكان الاكس عزمتني فيه بمناسبه عيد ميلادي. عايز اعرفك ان المكان ده التوب في اسكندريه لدرجه ان الموتزاريلا بتاعته مش بتخلص، مطه بطريقه مش طبيعيه ممكن تجيبكم من بيتكم اصلا، انك هتاكل وتلغوص للصبح. ان من جمال وحلاوه المكان ما كنتش عايز اصور اصلا، كنت عايز اهجم على الاكل على طول واعيش في الحلاوه دي كلها. هنا بقى قالت لي عايز تاكل ايه؟ قلت لها دلعيني. قالت لي بس سيب لي نفسك. لقيتها طالبالي قنابل مسيره للدموع من المكان ده، ودي اللي اي حد بيروح للمكان ده بيطلبها. ابتديت اتنح كده للمنظر يا جماعه لدرجه اني فقدت الوعي. قلت بسم الله الرحمن الرحيم، ولازم اسخن كده باول مشروب وهو المهيط والسموزي اناناس. لازم ترطب كده على نفسك يا باشا قبل ما ادخل على الجريمه دي. وهنا السموزي كان فيه لذاذه مش طبيعيه يوديك في حته اولى مش تانية. دخلت بقى على الصوصات بالموتزاريلا ستيكس كده اللي المطه بتاعتها تجيبكم من اخر الشارع اصلا. تقسم الموتزاريلا كده قلت هلغوص، لقيتها ما بتخلص. بتقول لي استنى ده انا هدلعك، انت لسه شفت حاجه؟ المطه هنا صدمتني من كتر الجمال والحلاوه. غمست كده في اول صوص وهو صوص الباربيكي، غمست في تاني صوص وهو صوص بنزي وده المخصص بالمكان اصلا. ايه المنظر ده؟ بطنك هتتدلع يعني هتتدلع، والمطه مش